ايش في؟ ايه هي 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 هي. ايش في؟ هكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احمد الزردين رجعت لكم فيديو جديد. وقبل ما نبلش اي اشي بحب اشكركم على 2000 مشترك، شكرا كثير وشكرا على التعليقات الحلوة اللي بتكتبوها. ان شاء الله منها ل 10000 لل 100000 وللمليون ان شاء الله. تحمست كثير. okay المهم فيديو اليوم كنت العب arena وكنت عامل فيديو النصائح وانه كيف تفوز اي game. اجى هاكر جلدني وضل ماشي. المهم بدون ما نطول اكثر، لا تنسى ال like والاشتراك وبس استمتع بالفيديو. okay اول اشي انزل مكان بعيد، ما تنزل المدن هاي، اي مدينة مكتوب عليها ما تنزلهاش. روح مكان مثل الكزية هاي، هننزل عليها على العموم مثلا، او البيوت اللي زي هيك بتكون لحالها، بيت زي هذا، بيت زي هذا، الكزية هذيك، الكزية هاي، اي مكان هيك يكون ما يكونش فيه ناس كثير. ترى هاي كزية بنزلها ناس كثير ترى. دقيقة انا وين رايح؟ خلص موت يا اخي، موت موت. زق ناصر اسمه مع تاج، عشان هيك زعل. ممكن سلاح. okay شايفين الاشكال تنزلكم؟ ترى في كمان واحد، ثلاثة نزلوا. yep okay هذه الاشكال تنزل. هذا okay aim حلو هذا ال game يا غالي. هاي ما بتحميك، هاي بتحميكاش اذا كنت مفكر تحميك. طيب تمام، هسه هيك تطلع بت loot بتدور، اذا بتحب تجمع شوية موارد، بتلم الشجر وتلم الحجار اللي حوالين الكزية، تطلع فوق الموارد. بدك تدرعم، بتحب تدرعم درعم، بس الافضل انك تضلك زابن. okay وين يكون؟ وين يكون؟ فش third party. let's go easy kill، easy kill. لما تخش third party يكون لسه بده ي heal. بتحب تدور كمان fight ات، روح دور. بتحب تزبن وتكتفي بالخمسة kill اللي معك برضو بتقدر. okay انا سمعت صوت طلق هون. وين نروح له؟ شكله ضايع. هسه بس توصل بيقلب معك mongrel عادي easy. okay طبعا راح يطير، راح تليزر. بس انت aim ي خرانة، انت لازم يكون aim ك احسن من aim ي. المفروض انك تليزر يعني زي ما انا عملت. ضيعنا. okay لقيناه. حبيبي افتح ايدك. بس هيك بصير 1. تشيلو axe. okay بلاش axe، بلاش axe. حبيبي انت وين؟ انت مدرعم ليش؟ هيا okay يعني اذا بتتهبل زيي راح تموت. لا تتهبل. شكله ما في. وين هذا؟ okay في واحد هون بدافع عني، بروح اخده. okay ممكن تطلع. شافني يا عفو ربنا. ايش في؟ طخ عليه طخ عليه. ايش في؟ ايه هي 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 هي. ايش في؟ هكر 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 هكر. والله يعطيك العافية، والله هكر. لقيت اعمل report بس نكمل ال game. والله لا يسامحه. طب تعرف تلعب، ليش مفعل هاكر يا معفن؟ هي انا بلعب arena، خلينا نبلغ عليها هسه بطلعني. report player. بسرعة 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 بسرعة. Cheating or hacking. طلعني عشان بلعب arena المشكلة. يا انتو كل طاقم العمل والشركة كاملة على اللعبة الزق اللي سويتوها. okay يا اخوان، هذا شاد حاله كثير كثير، شاد حاله. نلعب اعصابه شوي. يا اخي الركصة رهيبة، ابلع. وين رايح؟ تعال. صحة وعافية، اشرب. والله شاد كثير، شاد كثير. يبلع كمان واحد. تعال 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 تعال. وين راح؟ شرب 30 حبة مني هسه. أين أنت يا صديقي؟ okay ايوه بيج كمان صحتين. حرام ثاني تكتيك. Relax my boy. وانت بس تشرب. يا الله هي طولتها خلاص، مش ضايل معي موارد. Can you die please? Please please man. قديش معك موارد طيب انت؟ لا مش okay ما كانش قصدي اول ضربة. ابلع.